صحة فطوركم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومتهنيين يا ربي. مساء الحب والورد والياسمين على اغلى واحلى متتبعات على قلبي. ان شاء الله la vidéo تلقاكم كامل بخير وان شاء الله صيامنا مقبول. اليوم جبت لكم واحد الوصفة هايلة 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 بزاف، وهي طاجين الكباب. كما راكم تشوفوا يا خياتي نبداو الوصفة على بركة الله. كما راكم تشوفوا لهنايا درت في القدرة تاعي، درت شوية تاع الزيت ما كثرتش، ودرت الزبدة، درت مغرف كبيرة وخليتها تذوب هذيك الزبدة، ومن بعد قليتها مليح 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 مع الدجاج. الكباب يحب التقليه تاع الزبدة مع الدجاج، يدخل فيه ديك ريحه الزبدة. ومن بعد كي قليته مليح رحت درت له البصله اللي كنت سكرفجتها، حبه بصله خليتها تاني تتقلى معاها. ومن بعد درت les épices تاوعي، ودرت شوية تاع المعدنوس خليته تاني يتقلى، ودرت الكمون ودرت الفلفل، شوية تاع كمون شوية تاع الفلفل وشوية تاع القرفه، ودرت الحميصه تتقلى معاهم مع البصله والمعدنوس و les épices باش يدخلوا في الدجاج تاعنا. هذا ما كان قلت لكم، هذا الطاجين يحب الزبدة والدجاج يتقلاو مليح مليح حتى تحمر لكم هذاك الدجاج. هذه اللي حبيت ننبهكم عليها. ومن بعد كي قليتهم كامل مليح مرقت عليه حتى تغطى لي شوية هذاك الدجاج، ومن بعد خليته يطيب لي، مش راح يشد لكم كامل بقى. واهم شيء هذا الطاجين هبل تاع الدنيا، كاين اللي يعرفوا وكمان انا طريقتي انايا مديته لكم. خليت الدجاج تاعي يطيب مليح ويفخفخ مليح مليح لهنايا، parce que خلوه فيه la sauce، لازم تكون عندكم la sauce. دوك نقول لكم وعلاه. راكم تشوفوا على بالي بلي هادو اليامات راهي مبحرت لكم واش ديروا، ونقول لكم راني دايرة وصفات بزاف هايلين، ادخلوا ليهم وجربوهم. ومن بعد لهنايا كنت نقيت البطاطا وقليتها كيما راكم تشوفوا، كون طاب لي الدجاج تاعي. واش درت؟ نحيت هذاك الدجاج اللي كان عندي، اللي كان بعد ما طاب لي حطيته، وجيت درت انا درت زوج حبات البيض، parce que ما درتش بزاف quantité تاع البطاطا، وما نحبش بزاف البيض. اللي تحب البيض ولا تقدر دير 3 ولا. ودرت قطعت معاها كيما راكم تشوفوا البصل هكا قطع صغيرة، ودرت المعدنوس، ومن بعد خبزت هكا، ومن بعد حطيتهم كيما frites omelette، حطيته هكذا في مقلة وخليته، ودرت له شوية تاع الفلفل والملح bien sûr، وخلطت مليح، دربت هذاك البيض هذاك ورميته على البطاطا كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كي قلات لي حطيت نحيت هذاك الدجاج قلت لكم من القدرة، وخليت هذيك la sauce، ودرت لها هذه البطاطا حطيتها معاها. تجي الهبال تاع الدنيا، تجي مشربه، تجي واحد le goût هبال هبال. سيوها وما عرفتش حتى ندمو كيما راكم تشوفوا، وسيو هكا شغل تزربعوها هكذا باش تشرب لها هذيك تشرب هذيك la sauce، وكي تولي هكا تغلي طفوا عليها. ومن بعد لهنايا شهيتكم في الجنة خياتي. لهنايا كان طاب لي الطاجين تاعي، كنت نوجد فيه في الطبق، في صحن التطبيق، في صحن باش نوجدو كيما راكم تشوفوا. شبحتو هكذا بحاجة خفيفة، ونشوف كيفاش تحمرت الدجاج، والله الله جا واحد البنه ما شاء الله. شهيتكم في الجنة خياتي. ما تنساوش تدلوا دعوه الخير. هذا ما كان في هادو العواشير، ان شاء الله ربي يتقبلوا منا الصيام والقيام، ربي ان شاء الله يغفر لنا ذنوبنا ويتقبلوا منا. هذا ما كان، وان شاء الله نقابلكم الى فيديو اخر. سلام.